السلام عليكم ورحمة الله. الناس الشوافريه اللي تيكونوا مساكن تيجلسوا في واحد الوضعية بزاف، اولا الناس اللي كيوقفوا، اللي كيكونوا خدامين وتيوقفوا بزاف، يعني كتكون عندهم واحد الوضعيه، هما اللي مساكن تيتمرتوا بزاف في هذا البرد، هذا البرد ديال الظهر، حريق ديال الظهر، sciatique، هما اللي مساكن تيتمرتوا بزاف. بوزلوم كي كتشوفوا معنا الاخوان، هذه هي الوصفة، راه حنا وجدناها لكم تحت واحد الطلب ديال المتتبعين. هذه راه هي الذروة ديال الجمل مذوبه، كنزيدوا عليها الكريستال، هو الروح ديال فليو، كريستال هو الروح ديال فليو. وهذه اللي في البانيو الزبدة ديال الشيا، الزبدة ديال الشيا كنجيبوا داكشي بالعبار، عندنا 5 كيلو ديال زبدة الشيا، وكنجيبوا 5 كيلو ديال الذروة ديال الجمل كندوبوها. هذا كيف ما كتشوفوا معايا، هذه اخوتي حنا كنغربلوها، هذه الحبة السوداء، حبه البركة، حنا كنغربلوها حتى هي تماك. وهذيك اللي في البانيو راه الزبدة ديال الشيا. كتشوفوا معنا الاخوان هاد الوصفات هادو، راه شحال من واحد مسكين كيعاني وما كيوصلوهش. هذا سكينجبير تنديروه حتى هو تنغربلوه. هاد الوصفات قلت لكم شحال من واحد مسكين كيعاني وما كيوصلوهش. الاخوان ديروا partage باش تعم الفائدة. شحال من واحد مسكين ما عارف شنو يدير، تعاونوا معنا وديروا ال partage باش توصل الفائدة. راه الدال على الخير كفاعله، راه حتى نتوما عندكم الاجر اخوتي. هذا الكافور، الكافور البلدي، الكافور البلدي هو اللي خصك دير، كطحنو مزيان، طحنو مزيان اخوتي، وغنزيدوه معنا في داك البانيو. ما تنساوش الاخوان الا كيعجبوكم هاد الفيديوهات ديالنا ما تبخلوش علينا بواحد الاشتراك، واحد المتابعة، وجزاكم الله خيرا. هذا الكافور البلدي حتى هو غنديروه تما وغادي نغربلوه مزيان كي كتشوفوا معنا، ومن بعد غنزيدوا الزيوت. راه غنخلي لكم هاد الزيوت وهاد القوام هذا غنخليه لكم في الوصف ديال الفيديو ان شاء الله. هادو الزيوت الاخوان، هذا الزيت ديال اللبان. المهم راه حنا كنديرو كما قلنا 5 كيلو ديال الذروة الجمل و5 كيلو ديال الزبدة ديال الشيا، وانتم خلاص كله وغادي تقسم داكشي ودير القياس اللي غادي يصلح لك. قلنا درنا زيت اللبان يطرو، وهذا زيت الكاليبتوس زدناه حتى هو، وكنزيدو عليه الزيت ديال الزعتر، هو هذا الزيت ديال الزعتر البلدي، وكنزيدو عليه الزيت ديال القرنفل، هو هذا الاخوان زيت القرنفل كنزيدوه حتى هو. ومن بعد غادي نزيدو عليه واحد ليطرو عاوتاني ديال الزيت البلدية، وغادي نضربو هادشي مزيان بالخلاط حتى يتجانس مزيان. هنا راه حنا مازالين ما زدناش الذروة ديال الجمل، الذروة ديال الجمل راه خليناها سخونة ودرنا عليها فليو وخليناه يذوب في وسط منها. غنضربو هادشي مزيان بالطراب، ومن بعد عاد غنزيدو الذروة ديال الجمل وغنخلطو داكشي مزيان عاوتاني باش يتجانس مزيان.